إلى الشأن الدولي، هبطت في مطار حلب الدولي ظهر اليوم أول رحلة جوية بعد انقطاع المطار عن الخدمة لأكثر من 8 سنوات جراء الأعمال الإرهابية. وأقلعت من مطار دمشق الدولي في وقت سابق اليوم أول رحلة جوية باتجاه مطار حلب الدولي. بدوره قال وزير النقل السوري علي حمود أنه سيكون هناك رحلات جوية من مطار حلب إلى القاهرة وغيرها من المدن العربية، مضيفا أن خلال أيام سيجري افتتاح طريق حلب دمشق الدولي رسميا.